ولك هذا ال Pro Max ولا غيره لك؟ والله العظيم هذا Pro Max يا حجي. iPhone 14 Pro Max. Pro Max؟ Pro Max. لك والله لاشتكي عليك، لك والله لاشتكي عليك يا ماخوذ يا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله، أهلين يا حجي، تفضل. مرحبا لك ابن اخوي. كل الهلا، أهلين. ولك ابن اخوي بدي خريوي فلتون. ايه تكرم عيونك، ابشر. إيه يلا اعطيني واحد، اعطيني بدي واحد يكون كويس. ها يعني في نوع محدد انت؟ نوع ما بقى لك بمحدد، لك ما بمحدد، بدي افخم نوعية عندك. طيب شو مصرياتك؟ عشان بدك مصارية ولك؟ يا حجي لك بدي اعرف شو مصرياتك عشان اعرف شو اعطيك. يعني بدك تعطيني خرية وعقد مصرياتي؟ كيف لك؟ ليش مين قال لك بالاساس انه انا بدي اخذ خريه وما بدي اعطيك ورقة؟ ورقة ماني اعطيك، اسمع على هالتيري، قوم يلا بحبش لي على افخم واحد عندك واعطيني اياه يلا بسرعة. يا حجي ما بصير، بتخرب بيتنا هيك، بدك هاتف من لخيم حاجة تناقشني علي يجي، انا دغري بكسر بكسر لك طبشتك المحل علي يجي. ابجن بهالسير عشان مفكرني خيو. ياك عتشيري. طلبك عندي يا حجي، خلص طلبك عندي. لك إنه هلأ هذا الختيار شو مفهمه بالهاتف الحديث والهاتف اللي مانو حديث؟ خليني أعطيه هاتف شغل دروشان أحسن ما يكسر لي المحل. إيه خلص حجي لقيت لك إياها يا زلمة، محلولة، جهازك عندي وأحدث نوع وبلا حقه كمان. إيه هيك هيك بدي إياك، لكن هي أشوفها بتسوي البنت. يلا هاتوا هاتوا يا خريوي يلا. ثواني. وهاي أحدث هاتف، تفضل. هذا أحدث خريوي لك من أخوي. كيف لك يا حجي؟ بيحكي؟ اوه هو اللي بيحكي يا زلمة. خلص ماشي منيح. يلا اهلا وسهلا بالحجي، نورت. اهلين اهلين. ولك ابن اخوي؟ هلا حجي. تعال اشوفك، تعال. نعم. لك ابن اخوي جيب لي هذا، هذا احدث خريوي. مين قال لك حجي؟ لك اشتريته هلك من عند واحد اخذ حقه هذيك الحسبي. هذا انقرض حجي، حتى واتس ما بنزل له. لا لا. من ايام من عام الفيل هذا. هذا من عام الفيل؟ ايه. عشان تسوي لي؟ ايه والله. بشرفك. ايه والله. يخرب ديارو. ايه والله. غشني يعني نصب علي. صح. اروح خلاص انقلع، روح روح والله لا اخرب دياري والله. الله يخرب ديارك، الله يخرب ديارك. اهلين يا حجي اهلين. ما بقى حدا يفكك مني. وليك ولك جواز ليش تعطيني هاتف مقروض من عام الديناصور؟ يخرب ديارك، عم تعطيني هاتف عم تغشني من فوق ما جيت اخذت من عندك خريوه علي تجيني. ها ها بدي طبش، بدك سور، بدي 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 طبش. خلص ليك بدي خريوه يا بطبشتك المحل بقتلك وليك مشان الله بضربك ماخودي بكسرك. خيو هذا الهاتف بالكرتوني ما حدا لسه لمسه. لا يكون من عام الديناصور. يا حجي بس بدي افهم انه مين قال لك على هذا من عام الديناصور؟ هذا كويس. ما شغلتك ليك؟ هذا كويس منه. شو فكرني ما بفهم بالاجهزة يعني انا؟ كرتوني. هاي بكرتوني؟ لك. تعال شوف كرتوني. ها ليكو جديد؟ جديد طخ. ما حد ليقوه. ما حدا قرب عليه. ايه متى سنة موديلو؟ 2022. بدي يارك يا غشاش، فوق ما فت لعندك قيم هيك بيعمل الحق عليك، الحق من عندك هاتف. شوف لي شوف لي الخريه وين جد احدث موديل. بقول بقول بالكرتوني. والله بالكرتوني هذا يا حجي، بس في احدث منه. عشان بسولف يعني هذا ما هو احدث موديل؟ لا والله هذا مو احدث موديل. عشان هو ال iPhone 14 Pro Max هذا احدث شيء. شو هو؟ iPhone 14 Pro Max. Pro Max؟ Pro Max. يعني هذا مو احدث موديل؟ لا مو احدث موديل. مين قال عليك اخوي؟ مين والله بدي اروح اخرب ديارو، بدي اروح اخرب ديارو. طول بالك يا حجي. قيم هيك خلص انقلع. لك والله لا اخرب ديارك، لك والله لا اشتكي عليك، لك والله لا اشتكي عليك يا ماخوذ يا يخرب ديارك، لك بدي اكسر لك المحل، بدي اكسر لك المحل كلياته يا جواد يا كذاب، عم تغشني على اساس هذا هاتف من كرتون يا احدث موديل. بس طول بالك. والله شو بدك؟ قيم هيك. شو بدك؟ قيم هيك. طول بالك علي يا حجي، ما بتقطع غير رضيان. خرب ديارك، بدي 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 Pro Max، وانت بتغشني بدي اخرب ديارك. Pro Max، Pro Max. هلا بسرعة. يلا ها يا يلا ليك. بس والله العظيم انا عارفان شو بدي اعطيك. شو هذا ال Pro Max؟ بدي ال Pro Max هذا ايفون، ايفون هذا في شو اسمه تفاحه مقدوديه. ليك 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 ليك، هذا هذا هو، هذا ال Pro Max. ها؟ ولك هذا ال Pro Max ولا غيره لك؟ والله العظيم هذا ال Pro Max يا حجي. حلف يمين انه يا الله هذا هو. شو اسمه لك؟ استاذ كسرني المحل مشان الله. ايفون؟ والله ايفون. هذا ايفون؟ ايفون، ايفون والله ايفون. ليش ما بتوفر على حالك يا عالم؟ ما بتجي غير في قلة الذوق وقلة عليك، ملحق عليك العقل عم يجي ما بياخذ من عندك Pro Max. أمانة أول أعطينا Pro Max ووفر علي عنوي، أنا كل مرة بدي أروح وأرجع يخرب ديارك يا مخروب ديار. ملحق عليك العقل عم يجي بيشتري من عندك ايفون. هاني يا أخي علي الحلال بدي لحق سكر وروح عشان أعرف وين عم يروح ويرجع، رح ياخذ المحل كلياته. Hello, how, thank you, yes, no.